أنا اللي يعنيني ما يعنيني هو هذا الأسلوب الحضاري الراقي لأبناء البحر الأحمر في عرض مطالبهم فيما يتعلق بتحفظهم على قرار ترسيم الحدود الذي أدى إلى بتر بعض أجزاء محافظة البحر الأحمر وضمها لمحافظات أخرى. هذا عمل ديمقراطي مهم، وأنا أعتقد أنه نموذج للحوار المجتمعي البناء المطلوب. ونحن نطالب المسؤولين الذين هم لم يعلنوا رسميا هذا القرار حتى الآن، لكن هناك طبعا اتجاهات معروفة ومعلومات واضحة، نطالبهم أن يأخذوا بعين الاعتبار آراء هؤلاء الناس لأنهم هم أصحاب الشأن. البحر الأحمر محافظة لها طبيعة خاصة، سواء من حيث ارتباطات القبائل والعائلات والتاريخ المشترك بين أبناء البحر الأحمر، وهذا يستدعي من المسؤولين أن يأخذوا كل ملاحظات هؤلاء الناس الذين جاءوا إلى القاهرة لكي يعقدوا مثل هذا المؤتمر بعين الرعاية والاعتبار. أنا مع ما يراه أبناء البحر الأحمر من توحيد البحر الأحمر أو وضع البدائل. يعني الناس هنا يتكلمون بلغة راقية، تحدثوا عن حلول وبدائل، طرحوا بدائل، وأنا أعتقد في ظل ما طرح من رسالة ترفع إلى السيد رئيس الجمهورية الرئيس عبد الفتاح السيسي تتضمن مطالبهم بإعادة النظر في المعلومات التي ترددت حول التقسيم، أخذين بعين الاعتبار أن وزير التنمية المحلية قال بشكل واضح في تصريح واضح أن ما أعلن ليس نهائيا، أي أن الأمر لم يحسم بعد، وبالتالي هذا الأمر يضع الحوار على مائدة طيبة ومائدة طبيعية، لأنه مصلحة مصر تقتضي أن نتواصل وأن نتحاور وأن نتفاهم حتى نصل إلى الفكر.